تلاقينا la base اللي غنبنيو على l'idée ديال ال projet ديالنا، كونفيرمينا بانه le besoin كاين d'après ال mini étude de marché اللي درنا. OK، maintenant الخطا الاكبر خطا تقدروا تطيحوا فيه انكم دوزو وتبغيو انكم ديفلوبيو la solution. كاين فيكم اللي غادي يفكر انه يدير un site web، كاين فيكم اللي غادي يفكر انه يديفلوبي une application، كاين فيكم اللي غادي يفكر انه يدوز la production. وهنا كنهضروا على انكم غادي تونجاجاو الوقت، فلوس، surtout الفلوس. هذا الخطا ما خاصكمش تطيحوا فيه. قبل لا نبدا la production خاصني نتيستي la volonté، l'intention، الرغبة ديال هادوك الناس اللي عندهم داك الاحتياج. تيستي بعدا واش كاينه une volonté، كاين un intérêt. هنا غادي نخدموا ب une méthode اللي سميتها smoke test. C'est هنا بحال كنسيموليو la vente، ديروا راسكم بحال غادي تبيعوا داك le service او le produit، la solution ديالكم اللي غادي تجاوبوا بها على داك الاحتياج اللي ديتيكتينا selon la méthode اللي شفناها في la vidéo précédente، بلا ما انكم تبنيو حتى شي حاجة. OK، هاد le smoke test l'idée ديالو انه غادي نقدموا la solution ديالنا اللي ناويين اننا نديفلوبيو بحال الا كاينه نيت effectivement، بحال ديفلوبيناها نيت. فاش كنبريزونطيو كنميزورو les actions ديال الناس. OK، كنشوفوا شحال من واحد شاف l'offre ديالنا، شحال من واحد peut-être كليكا على le bouton الا كاين un bouton acheter، شحال من واحد s'est inscrit تقيد في ال formulaire الا درنا un formulaire. Donc comme ça نشوفوا واش y a de l'intérêt. الا درت هاد le test ديالي وتلاقيت حتى شي واحد ما دخلش la page ديالي، ولا حتى شي واحد ما كليكاش على ال bouton، او حتى شي واحد ما دارش une précommande، او حتى شي واحد ما تقيدش، ça veut dire بانه y a pas d'intérêt، il n'y a pas de potentiel، بانه ce que tu proposes vraiment الناس ما كيشوفوش بانه راه حل داك الاحتياج اللي vraiment واقفين هما عليه. Donc l'astuce كيفاش غادي نطبقوا هاد le smoke test اللي هو le test ديال l'idée ديالكم. Le test غادي يدار على ثلاثة ديال المراحل. المرحلة الاولانية غادي نكريو واحد la page اللي كنسميو حنايا landing page، تكون simple، تقدروا تقادوها غير ب Mailchimp، و يكون في هاد landing page واحد le titre qui est accrocheur، يكون ثلاثة ديال les bénéfices ديال la solution ديالكم، ويكون un bouton اللي هو يا rejoindre او لا commander او لا faites votre précommande. وفي هاد landing page كمرحلة ثانية خاص المرحلة الاولى نقاد landing page بكاع les informations على le produit ديالي، le service ديالي او la solution ديالي. المرحلة الثانية ديال هاد le test انني نقاد une offre، وغالبا l'offre خاص تكون irrésistible. Donc مثلا غادي نقول مثلا بالنسبة ل 50 زبون الاولى، فهمتي، غتستافدوا مثلا من ناقص 30% او ناقص 40% من الثمن ديال ال produit ديالنا او le service ديالنا على واحد المدة ديال عام ولا عامين. OK، المرحلة الثالثة ديال le test ديالنا c'est que اننا نجيبو ال trafic، نجيبو la visibilité، نجيبو ال trafic، نانفيستي واحد ال montant مثلا 200 درهم ولا 300 درهم، un trafic اللي نجيبو من des publicités ديال فيسبوك ولا انستغرام، واللي فيه في هاد les campagnes فيسبوك انستغرام نسيبليو les emplacements اللي كيبانو لينا راه كاينين فيهم la cible ديالنا. OK، ونسيبليو هاد la cible ب la localité و ب le centre d'intérêt. À partir de là غنبقى نميزوريو les شحال من visite، des indicateurs qui principal. ما كيهمناش شحال من واحد دار ليا j'aime في le test ديالنا، on se base pas على شحال ديال les j'aime، on se base pas على شحال ديال les commentaires، on se base على شحال ديال الناس مشاو فيزيتاو ال landing page ديالي، ومن هادوك الناس اللي فيزيتاو ال landing page شحال من واحد تقيد في ال formulaire ديال l'achat، اولا مثلا عمر la précommande اولا commanda. Donc généralement هذا هو l'indicateur principal اللي كنتبازاو عليه. كنشدو شحال ديال الناس، شحال من inscrit عندي، كنقسمو على شحال من visiteur، وباش نتاكدوا بانه راه كاين potentiel خاص النسبة ديال visiteurs، النسبة ديال الناس اللي دخلوا عندي ال landing page ديالي. مقسوم على شحال ديال الناس تقيدوا، مقسوم على شحال ديال الناس دخلوا الموقع ديالي، خاص يكون كبر من 5%. الا كان كبر من 5% راه هي potentiel ce que vous proposez، يعني الناس ils montrent de l'intérêt ومستعدين انهم يشريو. الا كانت قل من 5%، يعني هذا بانه ما كاينش potentiel او الناس ils voient pas beaucoup d'intérêt في داكشي اللي كت proposer يو. ناخذ exemple، مثلا عائشه بغات دير un projet ديال des plats bio، ديرهم من الدار بالنسبه les femmes travailleuses، الناس العيالات اللي كيخدموا. Donc في بدل لا انها تمشي تقاد المنيو وت engager في بزاف ديال الحوايج، تمشي تشري ال matériel وتبدا l'aménagement هذا، هي à la base تاكدات بانه كاين un besoin. هاد les femmes هادو ما كيبقاش لهم الوقت انهم يطيبوا les repas ديالهم، vu الخدمه ديالهم، l'engagement ديالهم. Ils préfèrent انه ياكلوا شي حاجه healthy وشي حاجه fait maison que انهم يمشي ياخذوا شي حاجه في fast food. Donc ما كرهوش شي حاجه healthy fait maison وتوصلهم حتى البيرو ديالهم. Donc من هنا identifi ات عائشه هاد le besoin هذا et فكرات انها ت lancer le test. Le test, ça sera quoi? عائشه دارت une page, une landing page اللي دارت فيها un titre ديال انه manger bio, manger healthy, manger fait maison، ودارت ثلاثه ديال les bénéfices ديال الماكله healthy fait maison اللي هي كت proposer. Par la suite قادات واحد l'offre ديال مثلا انه سيمانه، الغدا ديال سيمانه في بدل يتحسب لك 199 درهم يتحسب لك ب 99 درهم، وهذه c'est une offre qui est dédiée بالنسبه ل 50 femmes اللي غادي تقيدو هما الاولى، ياك؟ Et lanc ات واحد 1000 درهم ديال publicité ما بين انستغرام وفيسبوك، précis ات la localité ديال هادوك la cible ديالها فين كاينين، بلايص bien spécifiques، et précis ات les centres d'intérêt. Et au total, si on reste في هاد l'exemple ديالنا، عائشه وصلوها 800 850 visites landing page ديالها، ومنها 850 visites يلا 67 اللي ils se sont inscrits. OK, donc شدينا ديك 67 nombre de visiteurs، قسمناها على le nombre ديال nombre d'inscrits على nombre de visiteurs، عطاتنا 7.8. Donc 7.8, ça dépasse les 5%, donc il y a du potentiel. À partir de là, hein, فهمات عائشه بانه il y a du potentiel في الحوايج اللي كت proposer et دخلات en contact مع دوك les femmes اللي تقيدوا عندها في la base de données، وبدات كتدخل معاهم في ال détail ديال اشنو le type de menu qu'ils cherchent exactement، باش الا كانت غات engager على شي حاجه qui est assez précise en se basant على ال data اللي خدات من سميتو. Donc pour vous اللي متبعينا، شنو الفكره اللي تقدروا ديروا ليها smoke test هاد السيمانه هادي بواحد landing page وب 200 درهم ديال publicité؟ ها حطونا في ال commentaire شنو هما les idées اللي غادي تخدموا ب smoke test وبهاد les éléments هادو.